اخلي رجلي راس البنات وتواعد وياها. ما بيها شيء. ما بيها شيء. ما بيها شيء. عادي. يعني ليش اخنقه؟ زين، واذا عافك وتزوج؟ لا، ما يعوفني، هو يحبني يعني. تزوج، شو تسوي؟ ما يتزوج بعد، هو دائما يقول يعني يعني. بينك حتروحي تخطبي له؟ لا، هاي زواج ما زوجه. ها، ما تزوج. بس عادي يعني. بس عادي يحكي يا بنات. أي عادي. كم بنيه مصادق؟ عادي، واو والله مو شغله الاغنية يا بوك يا بوك. okay، زين، انت مأيدتني؟ لا. اي. انا ما اقبل على هذا الموضوع. انا لا، ما اقبل. اي. انا غيرتي اصلا مو طبيعيه. تحكي علي مرات، تقولي لا، ليش تغارين؟ عادي، وين يروح بعدين يرجع لك. اقول لا، ما اقدر. تتزوج. ما نعرف ايش نحكي وما نعرف شو نقول. هيك مريات حبابات ومرتبات، خلى رجلها مثلا راسي او شيء، يعني هو تالي ما تالي راح يرجع لها، فهي تعطيه حرية حتى ما تقيده. هاي الشغل الصحيح، هو هذا الشغل. هسه انتي يا خالة شغلك صحيح، جاي تشتغلين لان تعرفين راح يجيك هو، صحيح منطيته راحته. الف رحمة على امك، جد حبابة.